Salam Shabab, fait l'exemple là, غادي نشوفوا هاد la fonction هادي définie par xy fois x carré moins y carré على x carré plus y carré si xy différent 0 0. L'image ديال 0 0 هي 0. غادي نشوفوا نمونطريو هاد la fonction هادي est de classe C1 sur R2 كاملة. وغادي نحسبوا لي ديريفي سكوند في البوان 0 0. هنايا لا ديريفي سكوند x y وهنايا y x. هنا سبقنا x هنا نسبقوا y. Au la dernière question, est-ce que f est de classe C2 sur R2? La première question, on va montrer que f, x, y est de classe C1 sur R2 comme là. هنايا كتلاحظوا على R2 moins 0 0 هادي راه de classe C1 علاش حيت c'est une fraction rationnelle où le dénominateur x carré plus y carré ne s'annule pas. هاد x carré plus y carré وقتاش كيتانولا غير في البوان 0 0 هنا راه محيد. دونك هنايا في هاد الانترفال هذا راه ما عندنا حتى مشكل f est de classe C1. بقى لينا المشكل في البوان 0 0 هنايا si x y égale à 0 0. باش نبينو هاد كلاس سي 1 في البوان 0 0 خاصنا نشوفو لا كونتينيتي ديال لي ديريفي بارسيال. عندنا sur R2 moins 0 0 f est de classe C1 comme fraction rationnelle dont le dénominateur ne s'annule pas. D'abord, nous les dérivés partiels par rapport à x ou par rapport à y, on trouve la continuité de le point 0 0. On va la dérivée partielle par rapport à x. هنا نستعمل البرودوي هادي نديريفي في هادي نديريفي لهادي ونضرب في هادي عاوتاني لا فورمول راكم عارفين هادي هي اف بريم فوا جي زائد اف فوا جي بريم. غادي نديريفي بارابور لاكس tout en gardant que y est constant. هادي لا ديريفي ديالها بارابور لاكس هي y plus on dérivé هادي وهادي كنديريفي بحال كنديريفي الرابور هي 2x fois x carré plus y carré نديريفي هادي 2x sur au carré. هنايا لاحظوا معايا عندي 2x هنايا x كاري هنايا مي البروبليم هنايا عندي موان دونك غادي نسامبليفي بهاد x كاري. شنو غتبقى ليا هنايا 2x y كاري بلس 2x x كاري هي 4x كاري هي 4x2 y3 sur x كاري plus y كاري sur 2. هادي قلنا sur R2 moins 0 0 هي لا ديريفي بارسيال بارابور لإكس. دابا نشوفو لا كونتينيتي ديالها في البوان 0 0 كونتينيتي دو en 0 0. غادي نشوفو فين كتمشي هادي لوغسكو x y طون فير 0 0. أول حاجة خصنا نشوفو لا فالور ديال لا ديريفي بارسيال في البوان 0 0 باش نشوفو واش ايغال هادي هي الليميت بار ديفينيسيون لوغسكو x طون فير 0 ديال f x 0 موان f 0 0 على x هي الليميت لوغسكو x طون فير 0 f ديال x 0 غنعوض y ب 0 هي يمشي ليا كلشي
غتبقى ليا 0 على إكس وهي 0. غادي نشوفو واش هادي كتمشي للزيرو. إلا مشات للزيرو راها كونتينيو. إيفيدامون غادي تمشي للزيرو لأن قالك مونطري كو إف إي دو كلاس سي 1، يعني هاد لا ديريفي بارسيال إي كونتينيو. واخا هنايا غادي نشوفو غادي نستعملو لي كوردوني بولار باش نحسبو لا ليميت. المهم لقينا دي اف في البوان 00 هي 0. continuité de f de la dérivée en 0,0. Soit R positif et θ appartient à R. غادي نعوض هنايا x ب R cos θ و R ب sinus θ. هادي عندي راه R انفيريور ل 1، دونك بلا ما ندخلها ليا في الحساب، حيت اكس كاري هو y كاري على x كاري بلس y كاري راه انفيريور ل x كاري بلس y كاري على x كاري بلس y كاري اللي هي انفيريور ا 1. هنايا هادي بوزيتيف غادي تحيد لا فالور ابسولو. هنايا لينيغاليتي تريونغولار غادي تفرق لا فالور ابسولو، غادي يبقى ليا البلس وصافي راه يتحيد حيت داكشي بوزيتيف. هنايا غادي نماجوري نيشان الدراري داك الكوس والسين ديما نبقى نماجوريه بواحد بلا ما ندخلو عليا، غادي يبدا يهرب منه هنايا. قلنا هادي انفيريور ل 1، y غادي تماجورا ب r بلس هادي عاوتاني اكس كاري y 3 غادي تماجورا داك الكوس والسين غادي تماجورا بواحد، غادي تبقى ليا 4 r 5 غادي تماجورا ب r 4 اللي هادي ايكال اكزاكتومون ر 4 حيت هنا اكس كاري بلس y كاري. هنا غادي نسامبليفي غادي نلقى 5 r. و لوغسكو اكس y طون فيغ 0 0 راه r كيمشي للزيرو و باغ كونسيكون هادي راه كتمشي للزيرو. Donc la dérivée partielle par rapport à x est continue en 0, 0. Ou de la même façon, une dérivée par rapport à y, où on trouve la continuité de 0, 0. من بعد ما بينا كو لا ديريفي بارسيال بارابور لاكس اي كونتينيو على ار دو كامله، ما لقينا حتى مشكل في البوان 0 0 لا ليميت الي ايغال ليماج في البوان 0 0. دابا ندوزو لا ديريفي بارسيال د اف بارابور y، وهادي لوغسكو اكس y طون فير 0 0 راه حتى هي الا استعملنا لي كوردوني بولار راه غادي نلقاوها كتمشي للزيرو. الا عوضنا x y r cos θ و r sinus θ، قلنا هذا راه يتماجورا بواحد وهذا غادي نماجوري ب r زائد 4 r 5 sur r 2 égale à 5 r. و لوغسكو r طون فير 0 x y طون فير 0 0 هذا كيمشي للزيرو. وعاوتاني دوطر بار راه ليماج ديال 0 0 غادي نحسبها بلا ديفينيسيون غادي نلقاها هي 0. اف دي اف اي باردون هنايا 0 y انا قلبتهم هي ليماج ليميت لوغسكو y طون فير 0. هادي الا عوضت x ب 0 راه يمشي ليا كلشي لان عندي الميتيبليكاسيون هي 0 على y هي 0. اي دونك لا ليميت لوغسكو y طون فير 0 ديال باردون ديال x y طون فير 0 0 راه هي l'image في point 0 0. Donc la dérivée partielle est contenue في point 0 0. Donc est contenue en 0 0. Les dérivées partielles
existent et sont contenues par conséquent f est de classe C1. لقينا لي ديريفي بارسيال اي كونتينيو على R2 moins 0 0. كان عندنا المشكل في الزيرو زيرو، لقينا بان هاد لي ديريفي بارسيال لي ليميت ديالهم لورسكو اكس y طون فيرت 0 0 ايكال ليماج اللي حسبناها بلا ليميت اللي هي 0. دونك ما كاين حتى مشكل في البوان 0 0. دونك لي ديريفي بارسيال راه كونتينيو على R2 كامله اي بار كونسيكون f est de classe C1. ندوزو لا دوزيام بارتي. Deuxième question, on va calculer les dérivés partiels de f par rapport à x ou y في البوان 0 0. وعاوتاني في البوان 0 0 غادي نديريفيو par rapport à y و x. هنايا غادي نستعملو لا ديفينيسيون ديال لا ليميت. عندنا لا ديريفي بارسيال ديال f، لا ديريفي سكوند باردون في البوان 0 0 هي هنايا هي la dérivée partielle par rapport à x, la dérivée partielle par rapport à y في البوان 0 0. هنايا تنحسبوا la dérivée partielle par rapport à x. هادي انكونسيديريها نخدم انا على هاد لا فونكسيون هادي اللي هي la dérivée partielle par rapport à y. انا كنديريفي par rapport à x. Donc la limite lorsque x tend vers 0. هي limite lorsque x tend vers 0. وهذه هي الفونكسيون على اش نخدم. هنا جو في طوندغ اكس للزيرو، دونك هنايا اكس زيرو موان على اكس هي لا ليميت لوسكو اكس طون فير زيرو. هنايا في هاد الفالور هادي غادي نمشي ليكسبرسيون ديال لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور لاي وغادي نعوض ايكغيك بزيرو. هنايا نشوف الفورمولا، هنايا لا فورمول باردون عندي هي اكس، غادي تجيني هنايا اكس وهادي راه حسبتها في لا كونتينيتي. من كنت كندرس لا كونتينيتي راه حسبتها لقيتها زيرو، غتجيني اكس على اكس اللي هي ا. دابا غادي نحسب لا ديريفي بارسيال بارابور ايكغيك او بارابور اكس. هي la dérivée partielle par rapport à y في البوان 0 0. هنا je dérive par rapport à y هي limite lorsque y tend vers 0. 0 y moins sur x. Pardon, sur x, sur y. غادي نمشي لا ديريفي بارسيال ليكسبرسيون ديال لا ديريفي بارسيال اف بارابور لاكس وغادي نعوض اكس بزيرو، غادي نلقى موان ايكغيك. هادي حسبناها بلا ديفينيسيون ديال لا ليميت قبيلات، هادو راه عقلتو راه هي كنا درنا لا ليميت لوسكو اكس طون فير زيرو ديال اف اكس زيرو موان اف زيرو زيرو على اكس. وراه نفس الطريقه اللي كنستعمل هنايا، غير هنايا الفونكسيون اف هي لا ديريفي بارسيال. هذا هي اش خدام، وهادي تعطينا موان زان. لا دوزيام لا ديرنيير كيسيون قال لك اسكو اف اي دو كلاس سي 2. هنايا غادي نستعملوا لو تيوريم ديال شفارتز. هذا ليكزامبل هذا اللي خدمنا على في هذا ليكزارسيس هذا هو واحد ليكزامبل كي اي تري تري بوبولار. من كتكون لا فونكسيون سوفيزامون ريغوليير دو كلاس سي 2 راه لوردر ديال الديريفاسيون سواء نصبغ اكس و y نا با دامبورطونس. وهذا ليكزامبل هذا كنتعطى كوم كونتر اكزامبل. جو في رابلي هاد لو تيوريم ديال شوارتز كيقول لك من تكون اف اي دو كلاس سي 2 alors les dérivés partiels par rapport à x ou par rapport à y égale هنايا من كتكون لا فونكسيون د كلاس سي 2
suffisamment régulière, اصلا هاد لي فونكسيون كيكونوا قلال. راه l'ordre de dérivation ما عندوش حتى اهميه، نديريفي بارابور لاكس و بارابور لايكغيك، ولا نديريفي بارابور لايكغيك وعاد بارابور لاكس وعاد ايكغيك، هاد l'ordre هذا ما عنده حتى اهميه. قلنا ملي كتكون اف د كلاس سي 2 هادي الوغ عندي هاد اللعيبه هادي عندي امبليكاسيون. هنايا شنو عندنا؟ الا لقينا واحد الكوبل تيل كو، شنو هي الكونترابوزي ديال هادي؟ واحد الكوبل اكس 0 و ايكغيك 0 تيل كو هاد لي ديريفي كروازي ne sont pas égales, هذاك implique que f n'est pas de classe C2. En l'occurrence ici x0 y0 في هذا لو كا هذا هو 0 0. هنايا لقينا بان لا ديريفي seconde est différente هنايا هادي راه كتساوي 1 والاخرى موان 1، donc ils sont différentes ou par conséquent f n'est pas de classe C2. Par conséquent ندير هنايا d'après le théorème de Schwarz، راه مهم فين ما خدمتي شي تيوريم ذكرو باش ما يتحبش معاك البروف. D'après le théorème de Schwarz, par conséquent f n'est pas de classe C2. فين ما خدمتي شي تيوريم، سواء تيوريم دو كونفيرجونس مونوتون، كونفيرجونس دوميني، اي حاجه ذكر التيوريم الا كنتي عاقل عليه. عندنا هنايا استعملنا تيوريم دو شوارز، لان كون كانت هاد لا فونكسيون دو كلاس سي 2 راه غادي تكون عندنا هاد البروبريتي ديال شوارز فيريفي لي ديريفي كروازي غادي يكونوا ايغال. اور هنايا لقيت واحد في البوان 0 0 les dérivés secondes ne sont pas égales et par conséquent f n'est pas de classe C2.